عليكم الخوت، لبست لكم طريقة تثبيت إشارات ال 4G على الهاتف. خوتي، قبل ما نبداو متنساوش تدعمونا ب like وشي تعليق محفز. اللي اول مرة يشوف قناتي ما ينساش اضغط على زر الاشتراك وفعل ميزة الجرس باش يوصلكم جديد. كما كتشوفوا الخوت، هنايا طالع لي، يلاه باش طالع لي ال H، يلاه باش طالع ال H. حنا بغيناها تطلع لنا ال 4G. مشكل كيعاني بزاف ديال الناس الخوت. غنحتاجو اول حاجة للتطبيق رهيب جدا، كيتوفر لا متجر جوجل بلاي، كاين في بلاي ستور. ندخلوا ليه، غادي نمشيو لهاد البلايصه، نكليكو عليها، غنبحثوا على LTE only. هيا الخوت، كما كتشوفوا الخوت، هنايا طلع لينا يلاه H. جيت ما غنكليكو على LTE only، غادي تحول لينا ال 4G الخوت. كما كتشوفوا الخوت، ال 4G طلعات مزيانه. مشكل تحل ديال عدم ظهور ال 4G. خوتي، الا كنتي اول مرة تشوف قناتي ما تنساش طلع زر الاشتراك وتفعل ميزة الجرس باش يوصلك كل جديد، وشي like الفيديو وشي تعليق محفز باش نزيد ننشر الجديد.